عسلامة ومرحبا بكم. اليوم حبيت نودكم بكسكسي بالشويبي والا بالسوبيا، كل حد وشنو يقولوا. سبق وحضرت معكم كسكسي بالدجاج وكسكسي باللحم وكسكسي بالقديد. نخلي لكم ال lien في صندوق الوصف كان تحبوا تعملوا عليهم طلة. ما نطولش عليكم. خديت طنجره خليت فيها شوية زيت، تقريبا فنجان زيت وراس بصل قصيته هكايا جوانح، وباش نقليه في الزيت. تنجموا لهنا قبل ما تعملوا البصل تنجموا تقليو قرنين فلفل وهكايا يسيبوا بنا في الكسكسي. تو لهنا باش نزيد كعبتين شويبي، انا بالطبيعة غسلتهم ونظفتهم. تو باش نزيدهم ونخليهم يتقلاو. فما شكون يصمت الشويبي والقرنيط ومن بعد ليك يزيدوا. انا راني ما نصمتهمش على خاطر نحس كيف نقليهم في الزيت déjà يحمروا والقوه والبنه نتاعهم الكل تهبط في هذاك الزيت. خليتهم يتقليو شوية لين يحمروا. تو باش نزيد الفاحات. عملت شوية ملح ما كثرتش، شوية فلفل اكحل، مغرفه كبيرة فلفل احمر، مغرفه صغيرة كركم، مغرفه صغيرة ثوم مرحي، ومغرفه كبيرة طماطم معجونه. بالطبيعة الفاحات يختلفوا حسب ال quantité. لهنا باش نزيد شوية ماء ونحرك، وباش نزيد الفاحات باش هكا ما يتحرقوليش في الزيت. به ملاحظة، انا راهو الملح عملته شوية على خاطر الشويبي بطبيعته مالح، وكي نغسلوه déjà نملحوه، donc ما تكثروش ملح sinon راهو يجي مالح برشا، وبطبيعة يقعد لكم الحرية. وبالنسبة للفلفل الاكحل راني عملت مغرفه صغيرة ما كثرتش على خاطر ومن بعد كيف تطيب المرق نزيدو شوية فلفل اكحل. في نفس الصحن زدت شوية ما هكايا، وباش نخليهم بكلهم هكايا يتقليو شوية، تقليو شوية تقريبا 2 دقايق. بعد ليك مرقت بالماء وهكايا الشويبي باش يطيب خذا غلوه. وتو باش نزيد الحمص وباش نمشي نحضر الخضرة. وبالنسبة للخضرة أنا حضرت لهنا سنيريا، قرع أخضر وبطاطا، هذا المتوفر عندي باش نستعمله. انتم بالطبيعة تنجموا تزيدوا فول وإلا كروم وإلا لفت، حصيلوا أي نوع متاع خضرة تفضلوه تنجموا تزيدوه في الكسكسي. خليت الخضرة تطيب و entre-temps مشيت بليت الكسكسي. بالنسبة لطريقة البلين سهلة ياسر. ناخذ الكسكسي زدت عليه شوية ملح، شوية زيت، ونبلو بالماء حتى لين تولي الكعبة رطبة. خليته تو يتفور، وهذايا المرقة متاعنا سايا حضرت. شوفوا ال couleur متاعها والريحة والبنة اللي فيها. نودكم ولا نشاهيكم. هذا الكسكسي متاعنا حضر. وصلنا لنهاية الفيديو متاعنا، واستنوني في فيديو جديد.